السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الخوت. عندنا هذا المقعد، هذا مكان ديال الجلوس. غادي نعملوا له واحد ديكور زويون، شي حاجه زويونه عصريه فيها خشب ديال الله يزال ديكور من احدث الديكورات اللي كاينين من ظهر جداد. تبعوا معنا الفيديو الخوت باش تشوفوا التفاصيل كامله ان شاء الله يا ربي. وبسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. نبدا هذا الفيديو. شكرا شوف شكرا اللي بغى يشوف هاد البلاصة هادو البلاصة هادي كاينة الرابط الفيديو تحت صندوق الوصف، أو تما كيف تبلاصي داكشي في الورق بطريقة مفصلة سهلة حسن. كاين الرابط من تحت. الدورة ديالها متر وخمسة وثلاثين، كاملة متر وخمسة وثلاثين. غادي تنقص 29 والماكس. هي الدورة كاملة شحال؟ 52. 29 نحن 28 سنتي. 28 سنتي.
28 سنتيم، يعني اللاكس نص دورة 28 دورة كاملة كتعطي 56. هذه هي الطريقة ديال الطرساج. إذا طراسيناها الخوت، اللي بغا يشوف كيفاش كنطراسيوها في الورقة كاينة الفيديو في صندوق الوصف، شوف كيفاش كنطراسوها في الورق اللي بغا يتعلم يخدمها. ان شاء الله.
صار